شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. معكم المهندس حماد الصنباطي مدير فرع باب الشعرية. النهارده بنقول لكم ماكينة تعبئة حبيبات موديل 905 ام توباك المهندس منسي. مكنة عندي تعبي حبيبات من أول 3 و4 جرام و5 جرام لحد 250 جرام. كيس بتاعها كيس لحام رباعي نفس الشكل اللي موجود ده في الأول متعبية على بهارات وتوابل أهي، دي فيجيتار وحاجات زي كده، ودي برضه بهارات وتوابل. المكنة شغالة على كهرباء البيت العادية 220 فولت. ماكينة موديل 905 مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. أنا ما بعملش حاجة غير إن أنا بحط المنتج في القادوس الموجود عندي ده، تقريبا يشيل بتاع حوالي 50 كيلو. بحط المنتج من فوق من هنا، وبعدين المنتج بينزل على طول على الصينية من هنا كده، وبحدد الأحجام بتاعتي من الصينية من هنا. ما بعملش حاجة غير إن أنا ببدأ أشغل، أضغط على الزرار الأخضر من هنا كده، تبدأ المكنة تبدأ تشتغل معايا. مجرد كيس زي كده، هذا كيس ده اللحام بتاعها، كيس لحام رباعي من الجنب من الجنبين ومن فوق ومن تحت. الكيس فاضي، مجرد ما بشغل الصينيه من المقبض هنا هي بتبدا اهو. المكنه بتنزله ده ذره فشار اهو، كيس لحام رباعي بتحكم في الحجم زي ما احنا قلنا. ماكينه موديل 905 مقدمه لكم من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث اهو. زي ما قلنا بتدينا كيس لحام ثلاثي او لحام رباعي. ولا كيس المكنه نزلتها او كيس تعبئه ذره فشار لحام رباعي او لحام ثلاثي. المكنه زي ما قلنا تعبي جميع انواع الحبيبات. ماكينه تعبئه حبيبات من 5 جرام ل 250 جرام. ماكينة تعبئة حبيبات موديل 905 لحام ثلاثي أو لحام رباعي مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. كان معكم المهندس حماد الصنباطي مدير فرع باب الشعرية.